السلام عليكم. هاد الصباح كنتناقش مع واحد من الاصدقاء على المسابقة ديال ال MNPC اللي غتكون السيمانة الجايه. المهم، في اطار التشاور وصافي، وهضرنا على انه يعني هاد la période فيها ربما بعض الطلبة مازال عندهم امتحانات، وجات في بالي هاد الفكرة هذا الفيديو القصير ديال الاهمية ديال la simulation، ولا كي كيتسماو examen blanc ولا test blanc ولا شي حاجة بحال هكا. شنو هي الاهمية ديالها؟ فسواء كنتي طالب كتوجد الامتحان او لا غتشارك في ال MNPC، ممكن يفيدك هذا الفيديو. فالفكرة هي انه يعني في la préparation ديالك للامتحان ضروري ما دير واحد، يعني كنهضروا على une bonne préparation، يعني préparation اللي كتكون déjà قريتي كل حاجة في وقتها وعندك des résumés وخصك غير تثبت les idées وعندك الوقت، تقدر tu peux te permettre داك le luxe انك دير examen blanc. يعني شنو الفكرة ديال ال examen blanc؟ مثلا عندك امتحان في واحد المادة فيه نص ساعه، فكتشد واحد الامتحان يعني سبق له تحط، ما كنهضرش زعما يتحط بحالو ولا ماشي بحالو، الفكرة ماشي هي هذيك. وغادي تشد chrono ولا ساعة بحال هادي من عند الوالدة ديالك في الكوزينة ولا بومودورو ولا شي حاجه، مثلا دير 30 دقيقة غادي تعمرها وتحط راسك في les conditions ديال الامتحان، c'est-à-dire يعني تكون جالس مقاد، ماشي متكي هكا في الناموسيه ولا حداك التلفازه، حداك الصداع، ولا مثلا الا كنتي مسانس بال casque anti-noise cancelling. لا، انت في الامتحان ما غيكونش مسموح لك بهذا، ما غاديش يكون مسموح لك بالموسيقى، ما غاديش يكون مسموح لك بكويس ديال اتاي ولا شي حليوات كتوجدهم لك الوالد. المهم، انا التفصيل ديالي خويتو. فيعني les conditions كاملين خصك تحطهم حداك. idéalement الا كنتو مثلا groupe بيكم، تكونوا جالسين في المكتبة ولا شي حاجة وسكات وتحاول تخرج هذاك l'examen. donc هذه وحده، يعني حاول تحضر جميع les conditions ديال l'examen اولا ديال ال concours. الحاجة الثانية هو انه الغلط اللي كيديروه بزاف ديال الدراري، جديد الدراري بنات، يعني التلاميذ الطلبه، هو انه ملي كيشوف الامتحان كيفهمو وكيزيد بحالو. non، il suffit pas انك تفهم السؤال وتجاوب عليه، ولكن خصك تكتب داك الجواب. وكنعقل واحد الاستاذ كان قرانا في sixième رياضيات، كان كيقول لنا راه خصك في الوسخ ديالك ت rédiger. مثلا عندك مبرهنه، برهن ان هذا، المهم نقولوا كيقراو بال français malheureusement، ولكن كتب بما ان المستقيم دلتا متعامد مع D فان هذه النقطة هذه الزاوية كتساوي، وانا ندور على العلاقه، ومن العلاقة الف وباء وجيم، وبتطبيق مبرهنه فيثاغورس نستنتج. خصك تكتب هذا الشيء كامل بحال هكا. علاش؟ parce que بزاف كيخرجوا نهار الامتحان كيتشكاو، كيقول لك راه جاني امتحان ساهل ولكن ما كفانيش الوقت. فنفس الشيء بالنسبة لل MNPC. يعني التجربة ديالي كمشارك ماشي شي حاجة شي success story، ولكن كنعقل في داك stage ديال ال deuxième année فاش كنا في l'INPT، فاش كنا كنديرو، كنشدو، كانوا عندنا des épreuves مطبوعين sur papier، لان l'épreuve كتعطى لك sur papier، وعندنا PC واحد، يعني les conditions ديال المسابقه، وكنديرو 5 السوايع، ما كاينش accès internet، وكتحاول تخرج هذاك ال problème. ماشي هذا ساهل، هذا bubble sort، لا، ماشي فهمتي bubble، خصك تكوديه وتيستيه وت exécuter. peut-être ما عندكش l'accès مثلا ال secret data باش tester، ولكن حاول، يعني الا كانت الامكانية انه يكون واحد صاحبك عنده PC square installé وتصيفط له مثلا الكود ويقول لك غير wrong answer، ما يقولكش فين دعق الكود ديالك، غادي تكون مزيان. هاد الفكرة هذه طابت مزيان، يعني déclench ات من هاد la discussion وهاد القضيه، يعني حتى في البرامج ديال التدريب ديال الرياضة اللي كنتبع، الماراثون او الترياتلون ولا هذا، كيقول لك دائما ديك الخرجات المطولة خصك تحاول ت simuler les conditions ديال السباق. يعني الا غتجري بشي تيشيرت لبسو، الا غتجري بشي سبرديله لبسها، الا غتقرعه الماء اللي غتجري بها، les gels اللي غتاكل، الكاسكيطه، النضاضر، كلشي. يعني كيخصك باش النهار ديال الاختبار ما تبقاش ترتجل، تخليش مكان للارتجال، من غير الا جات شي حاجة اللي كانت اصلا غير مبرمجه، فديك الساعات كت minimiser les risques. voilà، donc نتمنى يكون هذا الفيديو ما طويلش بزاف. وبالمناسبه، بما انه شهر رمضان راه ماجي قريب، فرمضان كيخربق. بزاف ديال الحاجات اللي كيتبدلوا، ماشي كيخربقوا ولكن كيتبدلوا. فانا كنت تذكير، يعني déjà كنت عملت فيديو على رمضان في القناة العام اللي فات، كنت بارطاجيته في LinkedIn. ما بغيتش ندير post عاوتاني في LinkedIn على نفس الموضوع، غادي نخلي le lien ديالو غير في ال commentaire. فاللي عجبو الفكرة ديال الموضوع، بارطاجي الفيديو وبغى يهضر على رمضان، يبارطاجي حتى داك le lien ديال الفيديو. وبالتوفيق للجميع، واللي غيكون في بنكرير تلاقاو السيمانة الجايه، والسلام عليكم.